السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زقبركم أحواتنا حاتن أملا علم زلهم كملكم كان يهون إن شاء الله كلكم بخير سلام كان يوم تكونوا كل شاب تسفين دعيني مبارك سكورات أحوات كان بسري وزلهم نحن أبزي 10 الأواخر أتينا لنا سلما أبزي رسول صلى الله عليه وسلم بزيادة أبزي 10 الأواخر أبرتعون في دعاء صلاة صيام تهجد كمون اعتكاف يقبر نيرو مخنيات بما تي زيادة أجر زلون هذا عسرت أواخر سلا زقنا كمون ليلة القدر ترى اللودة سلا زقنا ليلة القدر بألف شهر وكان يشح ورحي مالت أجريخة توصل مالت يمو تزي كلنا أبزا أقر أبزن زلوا تريفا زلوا عسرت معالتي بذكال مدر كنشتهر ويكاب زيادة كنسرح لن كأتسفان قدر باكس خبرات حوات نابتي قدائنا عندها ملسنا أبزي نكايدو زلنا تاريخ رسول صلى الله عليه وسلم عند قصة لنا نغيز لنا عبس حالة بين انت راح نذكر كوينا رسول صلى الله عليه وسلم بتي نسم صحابنا تزورتم زنبري شجر تبقيسو نعد حبشة 5 حجرو حاتيتهم عد حاجة قدامين كلاين هجرة غيرهم مالتيو بدحريو نزم إسرائيل تمدني مرحتي ناي قريش ناب نقص أصحابا مالت نقص حبشة زتحاز هي بهينوم نتم أو تعاقبهم زلو أسلام نخصوكم كتماسينهم مالتيو نقص حبشة خانة زوداي كابتن زموسو صحابة سمسمعي جعفر بن أبي طالب كا تقولي كله وليسلو مسكلة سلون خمسة سلو ممون نقدرو لتانت على أي 5 مصر خلت أكلات كم زملاء سامي في اللات سلازم بدحريو نبتي حجي زلنا تاريخ ناتونا مالتي يسر منتايو بزعبا كبابا بنو هاشم زبل ويكا بزعبا كبابا ويكا إقدا بنو هاشم زبليو سلمان تايت إقدا من تامسيوان زبل حتو أبوكا أتبكيسنا إذا قدام الرئينا مالتين اتمخنياتو لما نايز إقدا أصحاما نقص عد حبشة نسبة سنياتات إسلام زغورو حاجز نسأ خوينا ما بعدو نقومتو بعدو مهابو إذا زينات ما نب قريش ما بصحهم مالتيو إذا قدامي يكون كله خون عمر ابن خطاب كمون حمزة ابن عبد المطلب اسلمنا كم تقبلوا مستمعوا جاءتهم كازم كل التسبات كازم تنقبتم عبيتي ناي قريش دك أبات بهالو ساتي ممنيرهم إذا ما نذكر دارسو حدا خبتي شجر نيرو خلايت ساسيكا اسلمنا أمون وقبيلات كزرقحين كمعبلين مسرعيو إذن ما بحقي نتم برحت قريش عزيو أجعنهم بزن مخني الدما محمد قتلو وصنو زعبا إذن ما بن هاشم تزاريبهم محمد كركبهم دم حاتتو أمسايو دما خباتهم اتدفتو منسي قريش كركبهم زبل حساب أغرب لهم بنو هاشم جنان محمد أحلفهم كركبو عيدليهم ويكربو عيدليهم مالتيو بنو هاشم محمد نبتي بحبار تغمطلو بحرا بني هاشم سوع ويكا شعب بني هاشم سوع بوتا وسيدهم كابتن قتلو زلو سبات كراخلو الماء وصنو كمون بني المطلب زبالو دكي ابن عبد المناف اليوم كادك حوضهم لبني هاشم مالتهم نزم السمعوا يسلمون بحبر وينهم ببني هاشم كحجزهم كتبقسوا بذكا أبو لهب لما عتبوتا يتحوسن زقا بينيرو أبتي أبو طالب نبرر لزنبر حارة ويكا شعيب أبو بني هاشم نيرو مالتي أبو غات تسميرهم تنسوا زيادهم قريش نزم سفلتو بملؤ دمتي إن بنو هاشم خبوا من كأقدمون تسمامعون أصحابنا محمد قتل ذو السنن إدام زهبون بس بنو هاشم بمرعان موصوبا كي واسبو
كمون بحبر كينقدو أبزخون النجارات مسؤوم كي تحببرو مسؤوم كف كيبلو بمحبراون قطبان الجراج برولم نزيز ملك سنة دما صحيفهم أو وشتك عباد ما أقمطوا قرش مس أبزي وعزي تتأمروا بنو خنانا ون عمق محزنات بطروا تي نزيز سنة صحافة سب منصور ابن إكرمة العبدري زبال كوينو نبي محمد أبلعليو نايمرقان دعاء مسقبري دعاء يدو دما كم زلمسن كم تشللن دما ينقر إذا خبابازين إقران أبلعلي بنو هاشم أب شوعي عمت نبي النت محمد كمي شدشت عمت هجري عينيرو إذا دما أب ورح محرم أب كبابي أبو طالب زغمت قالو زنبر حارة عينيرو كربا سنكن كمون زبلا عن دخل نقر تقاريتو ولا بقنزبون كبزون تفتنوا كلهم نقارو دما أي تحابروا من نيرم ويكاي أبيوا من نيرم مالتي مغنياتو نسي قريش تكبروا إقرام من تخبروا اتخبابا قيدو اتخبابا زي صور كوين دما ناي مبلعن قصلي سكاب مبلع قصلي أقرب ما بصحون بتميت سن أوياتن بقوم سجاب سجر ورجل ما يسمع لبرين إتقران سلست عامد كم يلود ما صنعين كم صنع حد ما يفلت بحرزي حموشتي خبطن مرحت قريش نتيجة صحافة سند إقران زي فتحوا مخانو ترديهم نتي كبابان إقران كبكع دما دليو نزيز قدامي زبقى سلمة هشام ابن عامر زبار كوينوم بنو هاشم بنو المطلبين أبتقول قول بنو هاشم بليتي عند خداي مقبي يبصح لهم نبرين كمون بزهير ابن أمية أديو عتيقة بنت عبد المطلب جونت مالت ود حفتن أبو طالب مالتيو كمون بقال المطعم ابن عادي كمون أبو البختري ابن هشام إزغاء زمداني خديجة بنت خويلد ديو كمون بزمعة ابن الأسود إذا قد عايزي تتوكل لما دقفوهم شعور سيدنا محمد وحي متئر بزعبات سندهم زي كامت قصويتا مالت بسمك اللهم زبت صحف انت زي كوينو كله أبو زنبرة صحفات بفلحو كم زبر عود ما فلتين نزي قد عايزي لما أبو طالب نبرو مالتيو نسو لما بحريو أبو طالب كعب بحريو وطيو نقريش يبلوم ودحوي زهبر إنه رقميهم ودحوي حاسيو أي فلتني ويكا كذبوا أي فلتني بويتا أبلعلي سندكم في الحكم خمس سددي أو وش تتصحف زلون كل تصحف زلون بدلين جقنا مقرات زمدنان زمدين زحزل كله بلعوي ليسا بويتا ترايشن فنقري فوالهم ودحوي زمبرو حق انت قينو شعون السخاطكم تي أوكي مدبكم كتبرفو لكم انت رأى حاسيو لما أحلف أخبركمي قتلوا ويكاق محروا تقول لكم إلي لما نزل نبرهم السادم لما بتيز بالكايو نسامعنا إنا بالوم نتي سنة كم صد ما لأوقنا بكعبة سدلون نتي صحف مس خافتوا لما لك خمتي نبي صلى الله عليه وسلم زبرقوا ينسأني حين أبو طالب إتو قدي نصور أبزغنا اللؤوان من تأثيرنا تخبيبنا ألنا يلوح حتى من تقاطع من شعو أبو طالب بن صوت أمون بمغارجا كعبان من كعبان كوينهم دعاء قبرون أتوقع دعاء ناتهم لما يبل يا رب أبلعلي إتهم زبدلونان ركب صدرا بيتنان دفلاليونان زخلقلونان أبلعلي عاوت أبقنات فلنا ويكا عاوت هبنا إلهم دعاء قبرون أبتوانتي المطعم ابن عادي نتسند كيلو قليلو درب يوم بحريو ناتم نتي أبسند زنبري قدا دي سمعوا 4 راح قريش كيلو السند بربي كعبة 5 سنة قرام الساتم دما عدقهم تعاتيقهم ناتم تأجيلهم زنبرو بنو هاشم بنو المطلبين كيلوم ناب مبنبري كانتو أبن نخم الله سود ما قبرو إذا دما 14 عامت ناي نبي النت كمي 3 عامت هجرية تغيرو ويكاتف الصيمو أبو طالب بتي إقراز ورد شقر بتصنع حاميمو بحريو نوح حيسانهن
ኣብ ረመዳን ወይ ኣብ ሸዋል ኣብ መበል 10 ዓመት ነብይነት ቅድሚ 3 ዓመት ሂጅርያ ማለት እዩ ኣብ መበል 81 ዓመት ዕድሚኡ ካብዚ ዓለም ብሞት ተፈልየ እዚ ድማ ካብ እገዳ ምስ ወፁ ድሕሪ 6 ወርሒ ማለት እዩ ገሊኦም ከም ዝብልዎ ድማ ቅድሚ ስደት ናብ መዲና ብ3 ዓመት ኣብ ረጀብ ከም ዝዓረፈውን ይነገር እዩ ሺዓ ከም ዝብልዎ በእስልምና ኣማኒ ኮይኑ ከም ዝሞተ ብሙሉእ ይሰማመኑ እዚ ድማ ኣብ እዋን ሞቱ እስልምና ከም ዝተቀበለ ዝሕብር ካብ ኢብኒ ኢስሐቅ ዝተረኸበ ትረኻውን ይድገፍ እዩ ይኹን እምበር አህለ ሱና ወልጀማዓ እቲ ዝያዳ ሐቀኛ ትረኻ ዝኾነ ብመሰረት ክታብ ሐዲስ ቡኻሪን ሙስሊምን ዝተሰነደ ናብ እስልምና ከም ዘይኣተወን ከም ዘይኣመነን ከም ዝሞተ እዮም ዝኣምኑ ቁረይሽ ክሳብ ሞት አቡ ጣልብ መሐመድ ክጎድዎን ክሃስዮን ኣይከኣሉን ነይሮም ሰይድና መሐመድ ይብል ቁረይሽ ክሳብ አቡ ጣልብ ዝመውት ዝፀልኦ ነገር ክብሩለይ ኣይከኣሉን ከም ዝበለውን ተተንቲዩ ይርከብ ድሕሪ ሞት አቡ ጣልብ በወርሕን 5 መዓልትን ወይ ከዓ ብኻልእ ትረኻ ድሕሪ 2 ወርሕን 3 መዓልትን በዓልቲ ቤቱ ከዲጃ ብንት ኹወይልድ ኣብ ረመዳን 10 ዓመት ነብይነት ድማ ተራሒማ ኣብ መካ መቃብር ሐጅን ድማ ተቀቢራ እዚ ድማ ኣብ መበል 65 ዓመት ዕድሚኣ ወይ ከዓ ከምቶም ካልኦት ዝብልዎ ኣብ መበል 50 ዓመት ዕድሚኣ ከም ዝነበረ እውን ይግለጽ ነቢ መሐመድ ኣብቲ እዋን እቲ ወዲ 50 ዓመት እዩ ነይሩ ብዛዕባ ሓወቡን ሰበይቱን ኣዝዩ ድማ ሓዘነ እታ ዓመት እቲኣ ድማ ዓመት ሓዘን ተባሂላ ትፍለጥ ነበረት ድሕሪ ሞት ኸዲጃ ቁርብ መዓልታት ፀኒሑ ድማ ንሰውዳ ብንት ዘምዓ ኣብ ረመዳን ወይ ከዓ ኣብ ሸዋል ከም ተመርዓወኻ ይፍለጥ ኢንሻአላህ ዝመጽእ ዘሎ ክንቅጽለና ሰላም ዓለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ